ان شاء الله الوصفه ديال اليوم مهمه بزاف للصغار للكبار الناس اللي تيكميو. الناس اللي عامر لهم الصدر مزيان. الوصفه ديال اليوم ما غاديش تبقاو تحتاجوا تمشيو للسبيطار. الوصفه ديال اليوم تتنقي الصدر مزيان، غزاله لجميع الامراض بجوج المكونات ذكرهم الله عز وجل في القران الكريم. هاد جوج ديال المكونات الى تجمعوا تعطيونا اكسير الشباب، تعطيونا فيتامين دي، فيتامين سي. هاد الوصفه ديال اليوم مهمه بزاف الاخوان والاخوات. وسمعوا الرجال اللي تتكميو اللي عندهم السعال الحاد جدا، الوليدات الصغار اللي مرض بزاف وطيب لهم الحلق. اليوم غادي نعطيكم وصفه اللي غادي تنقي لكم الصدر ديالكم والحلق. ما تنساوناش من جيم باش الفيديو يوصل اكثر عدد ممكن من الناس، واشتركوا في القناه فضلا وليس امرا. وتنشكر واحد الاخت اللي عطاتني هاد الوصفه، بنت عمتي اللي هي عندها معتمده من سنوات، عطاتني هاد الوصفه اللي هي مذكورة في القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم: والتين والزيتون وطور سنين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. شو سبحان الله، ربي يذكر هاد المكونات اللي تقريبا زيت الزيتون راه تذكرت 7 المرات في القرآن. هاد جوج المكونات إلا تجمعوا تعطيونا واحد الوصفة هائلة. سنزيدوا معهم فقط الثومة الحمراء. تنعرفوا الثومه عندها بزاف ديال الفوائد. الوصفه ديال اليوم راه ما تجيش فيها ريحه الثومه لانها وصفه مميزه، وغادي نعطيكم الطريقه الصحيحه باش غادي تخدموا اليوم هاد الوصفه. تنختاروا اول حاجه التين المجفف اللي هو الكرموس بلدي. تنأكد يكون الكرموس بلدي، ما يكونش هذاك يعني تنختاروا البلدي. يعني هكا الوصفه تعطات ليا وراه تبارك الله معتمده عندها مده 10 سنوات واكثر. واللي بغاها ما تتبخلش عليه بالوصفه. غادي نعطيكم واحد الطريقه باش تخدمها هي. تنعرفوا الشريحه راه تتحسن من يعني تتخفض الفرصه بالاصابه تصلب الشرايين، ومهمه بزاف وعندها بزاف ديال الفوائد. والنساء ايضا يقدوا ياكلوها في الوقت اللي يكون عندنا الكرموس موجود. كلوا الكرموس واستغلوا الفرصه. تناخذوا الفص ديال الثوم، انا عندي الفص ديال الثوم كبير قسمته على 4. الا كان هذاك الفصيص صغيور تناخذوا فص واحد. تناخذوا الكرموس من بعد ما غسلته مزيان ونشفته، تنحيد له هذاك الراس الفوقاني وتندخل الموس وتندير بحال شكل ديال حفره. انتم كي تشوفوا الطريقه راه هي هذه هكا باش نثبتوا هذاك القطعه ديال الثوم داخل التين او الكرموس مجفف. يعني طريقه جد سهله. من بعد غادي نوريكم دابا يعني غادي نعاود نوريكم مره اخرى. تنكونوا تنديروا واحد الحفره وتنديروا فيها الثومه. غادي نعطيكم الطريقه الصحيحه باش تخدموا هاد الوصفه، لان راه ماشي بحال الوصفات الاخرين التقليديين. هاد الوصفه هذه راه مميزه وراه تجي بحال المربى تماما. من بعد تنستفوهم في واحد الطنجره. غادي نفوروا هذا الكرموس مع الثومه 45 دقيقه، وغادي نغطيو منين كنتي تفور غادي نغطيو الطنجره. تنفوروه مزيان 45 دقيقه لا اكثر ولا اقل. من بعد تنخليو هذا الشيء حتى تيبرد. عاد ان شاء الله غادي نوريكم الطريقه الصحيحه باش نخدمو، حيت كاين اللي تيطحنوا. ما تنطحنوش الكرموس نهائيا، ما خصوش يتطحن وما يتقاش مع يعني الحديد من الاحسن. فيعني تنخدموه بطريقه مختلفه ان شاء الله كيفاش غادي نوريكم. وسننصح العيالات بزاف باش ياكلوه، راه يقللوا من السكر. هنا تناخذوا مهراز ديال الخشب، انا ما عنديش مهراز ديال الخشب، ضروري ملي تيتصدق ما يتطحنش، تتاكد ما يتطحنش. تنخدموه بالخشب. انا عندي هاد المطرقه ديال الخشب هنا حيت شاده الكاميرا بيد وتنخدم بيد، اما هي راه طريقه سهله. تنبقاو غاديين هكا تنمعكوه مزيان حتى تخدم مزيان. عوض ما نطحنوه تنستعملوا هاد الطريقه. ولا كان عندكم المهراز ديال المهراز خشبي من الاحسن. من بعد ما تنكملوا سميتو الشريحه مع الثومه، يعني تنخدموهم مزيان. غادي نوريكم واحد الطريقه اخرى، يعني حيت كاين لا يقول غادي نكب عليها الزيت ونحتفظ بها. لا، يعني كاينه واحد الطريقه اخرى يعني باش هي تحتفظ يعني بهاد الوصفه هذه عام واكثر. تنكبوا عليها الزيت جهد هكاك بحال دابا ربعه ديال الكرموس. تنديروا عليها واحد كاس ونص ديال الكاس ديال العنبه. وغادي تدخلوا معايا للكوزينه باش نوريكم يعني الطريقه
ما قبل الاخيره تكون العافيه تكون مهيله بحال الشمعه، وتنخليو هاد الكرموس مع الزيت تيتقلى على المهل. ما نجهدوش البوطه. علاش؟ لان هنا الكرموس غادي يتحرق لينا، فما نجهدوش عليه البوطه. تنبقاو غاديين معاه بشوي بشوي هنايا حتى مع الضو تيبان بحال هكا ما ورا ما تحرقش، راه ما محروقش. يعني تنبقاو غاديين تنخدموه بشوي بشوي وحنا تنحركو وتنخليو هذيك الزيت تتعلق فيها، تتعلق فيها الكرموس وهكا حتى الريحه ديال الثومه ما تتبقاش، غير تتبان لينا الزيت هكاك تتبقبق صافي. يعني راه تيبان لينا داك الكرموس بحال اللي تقلى صافي. تنطفيو عليه البوطه، وضروري تنخدموا الكرموس على نار مهيله تقريبا راه 3 دقائق ماشي بزاف. هنا من بعد ما تقلى تناخذوا قرعه تنعقموها، ضروري ما تعقم. يعني تنحطوها تعقم، راه كلكم عارفين كيفاش تنعقموا هكا القراعي ديال فاش غادي نخزنوا الا بغينا نخزنوا هكا شي حاجه. ومن بعد تنكب عليها هذاك الزيت مع الكرموس. هاد الوصفه راه مهمه حتى الناس اللي تيكميو الكارو تيدخنوا، راه تتنقي لهم الصدر. تبعوها ان شاء الله وغادي تلقاو عليها نتائج مذهله. الوليدات الصغار اللي تيكحوا بزاف يعني ومرض وضربهم البرد بلا ما تديهم للسبيطار، الوصفه تكون عندك موجوده من الخريف تصيبيها. يعني ضروري تكون عندك، غير تشوفي ولدك كح ضربوا البرد تبقاي تعطيها ليه. هنا غادي نضغط على هذاك الكرموس لتحت باش يبقى الزيت عندي طالعه الفوق. يعني طريقه كيشتو سهله. هي وجدت عندي هذا الدواء هذا ديال الكحه اللي هو خطير جدا للكحه. وايضا الصدر الا كان عندنا عامر ما يحتاج نديو وليداتنا للسبيطار، نعالجهم غير في الدار. تناخذوا 3 ديال المعالق في النهار، معلقه صغيره قبل الفطور، معلقه صغيره قبل الغداء، ومعلقه صغيره قبل العشاء، يعني قبل الافطار بنص ساعه. من بعد تنشربوا هذيك الزويته، تنهزوا من هذيك الزيت. من بعد ما تناكلوا هذيك المعلقه ديال الكرموس تنتبعوا ليها معلقه ديال الزيت. الا كان عندنا السعال الحاد وكان الصدر عامر 3 المرات في النهار. الا كان الانسان يلاه باديه الكحه 2 خطرات في النهار، راه غادي تلقاو عليها نتائج مذهله. راه غير من الاسبوع الاول غادي يبان لكم الفرق. بالنسبه للناس اللي تيدخنوا الكارو بزاف تبعوا هاد الوصفه. العيالات اللي عندهم نقص في الكالسيوم وهشاشه العظام غير كلوها حاجه وحده، نقصوا السكر، حيدوا عليكم السكر لانها حلوه بزاف. فما غاديش نعالجوا حاجه ويجينا مرض السكر، لا غير تبعوها. العيالات اللي عندهم هشاشه العظام دائما تكون عندكم هاد الزيت هادي مع الكرموس، راه مفيده ومهمه للجسم ديالنا. وايضا الوليدات الصغار ما يحتاج نديهم للسبيطار ونبقاو نعطيهم الادويه، اللهم دائما نعطيوه طبيعي. وتنشكر اختي نورا وتنقول لها شكرا بزاف، لان صراحه بنتي عجباتها وجاها المذاق بحال المربى. يعني تيجي المذاق ديالو زوين وما فيهاش ريحه الثومه تماما. تنتمنى باش يعجبكم الفيديو، ما تنساوناش بزر الاعجاب. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.